ورحمة الله وبركاته. أحبتي أينما كنتم حياكم الله وطيب الله أوقاتكم في كل خير وبركة. طبعا معلومة جدا مهمة والكثير غافل عنها، وهي تربية الطيور في البيت. أخواني دائما إذا عندك طيور في البيت لا تتقرب أكثر من اللازم. إذا عندك طفل لا دائما يروح يوصل إلى الطيور بكثرة، خلي أوقات محددة ولازم الطفل يغسل إيده. كذلك أنت. طبعا هذه المعلومة حتى أنا كنت ما أعرف بها، ولكن عن طريق أحد الأطباء يقول إن تربية الطيور في البيت يسبب المرض الرئوي إلى جميع أفراد العائلة. والسبب منين؟ هذا المرض ينتقل عن طريق براز الطير وريش الطير، البراز والطير. فدائما البراز والريش، فدائما ابتعدوا عن الطيور، ربوهم بالبيت ولكن حاولوا خارج البيت، ولا دائما تقربون لهم. تحياتي لكم.